فهمت اخويا شعيب؟ انا القهوة بقوة اللي راني نبغيها، راني نهترف بيها الصباح كي تبان لي نغسل وجهي القهوة direct، راها مزيره. ولد عمي عاود جا هاد الصامت هذا، قهوة وحده la journée complète. خاطر مرتب القهوة، مشيت لواحد الراقي، اي يقرا يرقي فيا يرقي فيا، الجن خرج كره. غير القهوة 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 القهوة. قهوة وحده وحده la journée complète، وغدوه عاود كيف كيف، يعاود يجي عاود قهوة وما يخرج. يعني همانيش الحبس القهوة، هارا قهوة هارا. Allez viens garçon viens. Garçon. وشني garçon انايا؟ هاو اللي يجيب كاع، اللي يجيب حوايج garçon، جيب حاجة دي حاجة garçon. هذيك النهار اللي تريقل روحك وتولي مريقل وتعيط ليه oui monsieur، ماشي garçon. قوة اللي انت مليحة، راني نجيبوك تفتي وراني نصفق لك، راني نصفق لك، الله يشهرك كاع. نمشي للالمان نصيبك، نمشي لامريكا نصيبك، انت موت عليك يا قهوة، لا لا نموت عليك يا قهوتي يا قهوتي. لو كان نسيب ما نشربكش، نمضغك، ناكلك، نسى خاطر ما يجيبولناش كيما هكا عليا، انا ما بغيتش نجيب مرا للدار. جيت. وراك معول تروح؟ راني باغي نروح للطاليان. طاليان؟ طاليان كنت تروح لها انت تهرب للالمان. معمر القهوة. يا اليوم اللي غادي ندير له اللي قيناها في السنة الأولى، القهوة بالملح. رهجك سأقتلك. وبنتها مالحة، وبنتها مالحة. بنتها مالحة.